هاي العثرة اللي ممكن الإنسان يعثرها قد تكون بسبب ذنب. ما من عثرة ولا خدشة إلا لذنب أذنبه الإنسان. وتشوف هذا شو هاي؟ ليش هو الإنسان يعني مسوي شيء هين يعني حتى ما يخاف؟ عصيت جبار السماوات والأرض. تحس بالك الإنسان لما يعصي جبار السماوات والأرض أمر هين؟ من لطف الله أنه لا يعني لا يمسخ به، لا يمسخه في الأرض. يقول له أنه إحنا عندنا جهنم، عندنا نار، إحنا عندنا نار، إحنا عندنا نار يا أخي انتبه. تروح إلى صفات النار في القرآن، رعب رعب يا أخي، خوف. تروح إلى بحث جهنم، النار وجهنم في كتاب بحار الأنوار، وأقرأ وشوف الخوف الموجود بالسالفة. هذا يعني حقيقة شيء غريب.